مرحبا، معكم دكتورة رانيا. موضوعنا لليوم ما بيزعج المريض، بيزعج الأشخاص اللي حواليه، وهن غالبا اللي بيجيبوا لنا إياه على العيادة وبيشتكوا. هو الشخير. الشخير هو عبارة عن أصوات تنفسية تحدث أثناء النوم بسبب تضيقات بالطريق الهوائي العلوي. هلا التضيق غالبا بيكون على مستوى اللهات أو الحنك الرخو، ممكن يكون في عنا منطقة اللوزات، أو ممكن بشكل نادر تشوهات بالحنجرة. غالبا سبب الشخير ما بيكون سبب وحيد، بيكون تضافر لعدة أسباب مع بعضهم. في عدة عوامل بتساعد على حدوث الشخير، منها البداني، تناول الكحول، التدخين، تناول مهدئات، ممكن أسباب جينية وراثية. هلا الأطفال لما بيصير عندهم شخير غالبا بترافق مع ناميات، وبهالحالة بدنا متابعة جدية مع طبيب الأذن والأنف والحنجرة، لأنه ممكن نضطر للجراحة أو بالحالات الأخف العلاج الدوائي. طبعا هي رح أنزل عنا فيديو بشكل منفصل. العواقب اللي بتصير عنا بسبب الشخير، بيصير عنا نوم غير مريح عند المريض، نقص أكسجة بالليل، وممكن بالحالات الشديدة تسبب شيء اسمه متلازمة توقف تنفس انسدادي أثناء النوم، وهي حالة جدية بدها متابعة لأنه بتعمل عنا مشاكل خطيرة على الصحة. التشخيص بيكون بفحص المناطق اللي ممكن يكون فيها السبب. لازم نفحص الأنف، البلعوم الفموي، البلعوم الأنفي، الجزء السفلي من البلعوم، والحنجرة. حتى اللسان لازم نفحصه مظبوط، لأنه ممكن يكون جذر اللسان عريض ويسبب هو الشخير. بحالات الشخير الشديدة اللي مضايقة المريض وطلب علاج جراحي مثلا إله، أو في حال حدوث توقف تنفس أثناء النوم، فالتشخيص بيكون بالتنظير بمخبر بألمانيا مسميه الشلاف لابور، مخبر عن النوم هو اسمه يعني. بهذا المخبر بيتم فحص تحت التخدير العام بعد ما ننيم المريض الأجزاء كلها بالمنظار، وبنشوف وين عنا المشكلة عم تحدث اللي بتسبب الشخير. هلا بالنسبة للعلاج، في عنا علاج دوائي محافظ، وفي عنا علاج جراحي. هلا طبعا إذا كان الشخير ما له مضاعفات، بس إنه المريض عم يشخر، فنحن ما بنعالجه إلا بناء على طلب المريض أو حتى اللي حواليه. هلا العلاج المحافظ، أول شيء التوصيات العامة: إيقاف التدخين، عدم تناول الكحول مساء، تنقيص الوزن، وتنظيم النوم، يعني النوم والاستيقاظ يكون بفترات محددة. وممكن كمان نتجنب النوم على الظهر، لأنه النوم على الظهر بتسبب الشخير بزيادة، فممكن ينحط مخدات بحيث الواحد ينام على طرف وما ينام على ظهره. إذا كان عندنا السبب هو حساسية، فممكن نستعين بالبخاخات الكورتيزونية بتخفف الشخير. ممكن كمان نستعمل مثل حزام للفك السفلي، بخفف عنا الشخير بنسبة منيحة، بس قبل استخدامه لازم استشارة طبيب الأسنان. هلا بالنسبة للعلاج الجراحي، إذا كان المشكلة بس شخير فنحن ما بنفضله. أما إذا كان مترافقة مع توقف التنفس انسداد أثناء النوم، فأكيد لازم نلجأ للعلاج الجراحي. العلاج الجراحي له عدة أشكال. إذا كانت المشكلة بس بالأنف، وهذا شيء نادر يعني، فممكن نعمل عملية تصنيع الوتيرة، انحراف الوتيرة، أو تصغير القرينات. إذا كانت المشكلة بالحنك الرخو، ففي عنا عملية اسمها تصنيع اللهات والحنك الرخو، عبارة عن تصغير أجزاء من الغشاء المخاطي لحتى ما يصير عنا شخير. في عنا كمان علاج بالترددات الشعاعية، بنصنع ندبة بالحنك الرخو، تعطيه تسمك وبتمنع الاهتزاز وحدوث الشخير أثناء النوم. فبالآخر مثل ما قلت، الشخير هو ما له مشكلة بحد ذاتها، ما له مشكلة مرضية، بس هو شيء مزعج للآخرين، وفعلا ممكن يأثر على نمط حياة الآخرين، ما يقدروا يناموا مزبوط. فبالآخر بتمنى مريض الشخير يراعي اللي حواليه ويبحث عن علاج.